قال يبل الثياب. وش معنى يبل الثياب؟ كثير من الناس يفهمون البلل باللغة الدارجة عند الناس أنها ما يبين أثره في الثياب، فإذا قالوا ثوبه مبلول يعني إذا كان قد نقط عليه بعض نقط الماء. لا، ليس هذا مراد الفقهاء. يبل الثياب يعني أنه يستقر فيها الماء بحيث لو عصر اعتصر، يعني يكون ماء شديد، مطر شديد، وهذا هو الذي يتصور معه حصول المشقة. ولذلك قال يبل الثوب وتوجد معه مشقة. الثوب اسم لماذا؟ لعموم ما يلبس. الثوب وإن كان عندنا هو دائما يطلق على القميص هذا، لكنه في اللغة يطلق على العمامة أو الشماغ، يطلق على الإزار، يطلق على الرداء، يطلق على العباءة، يطلق على الملابس التي تلبس داخلا، درغاعة عند الحريم، خمار، كله ثوب، كله ثياب. فإذا كان هذا يبل الثياب وتوجد معه مشقة، وتوجد معه مشقة. وهنا يلحظ على سبيل المثال أن بعض البلدان مما يكثر مطرها ويعتاد الناس حصول ذلك ولا مشقة عليهم، فنقول المناط هو حصول المشقة. فإذا كان على الناس مشقة في ذلك ظاهرة فالرخصة باقية، وإذا زالت المشقة زالت الرخصة. وهذا يعرف بتعاطي الناس لأمور دنياهم، فإذا كانوا لا يخرجون إلا لما يشق عليه، لما يحتاجون إليه غالبا في مثل تلك الأوقات حاجة ملحة، هذا يعلم أن معه مشقة. أما إذا كانوا يذهبون ويجيئون ويتنزهون ويأكلون في الأماكن العامة أو غيرها أو دل على أنها لا مشقة عليهم، فكما يخرجون لحوائجهم التي ليس لازمة، فكذلك ينبغي أن يخرجوا إلى صلاتهم التي هي عليهم واجبة. فإذن قال وتوجد معه مشقة. وهذا من أكثر ما يحصل فيه عندنا على وجه الخصوص تساهل، والناس بمجرد أن يروا السماء تنقط نقطا يسيرة تجد أنهم يفزعون إلى الجمع ويطلبونه، وربما أحرجوا الإمام وربما أيضا عارضوه لو توقف في ذلك أو يعني تحفظ فيه.